بن سالم بن سعيد بن حمد بن حسين بن عديم الشوكري. كنا نزرع، أنا فلاح والفلاح والفلاح. محمد بن محمد بن سعيد الشريقي من ولاية بهلة. أشتغل من 65. أنا بن ناصر بن سليمان المحروقي، مولود من سنة 1933، وبدأت أشتغل سنة 48 في الدكان هذا تجارة. محمد بن سعيد بن ناصر بن فرقي، سنة عام 73 أنا موجود هنا. عبد الله بن ناصر بن سليمان المحروقي، عمري يعني 97. كنا احنا 3 اخوة، سليمان وخلف وانا عبد الله، سوينا تجارة هنا، وكثر التجارة، وكنا نسيل الشرة من مطرح على ركاب، واستمرينا سنين. ذكرت في التجارة، كنت أبيع طعام بأبوي هنا تحت الشجرة، أول في الأربعينات، لكن آخر الأربعينات أبوي سافر إلى زنجبار. تبعت أبوي في زنجبار، وعشنا في برد موزي قال له تو تنزانيا. عشت 25 سنة. بديت التجارة قبل من أول من 48 1948 في الدكان. بعدين سافرت الكويت سنة 51، ورجعت من الكويت سنة 53، وفي هذا الدكان. الحين 43 أمشي فيها، 44 أمشي فيها، 44 سنة وأنا في البقعة هذه، في المحل هذا. حارق بن غريب بن حمدان الشكيلي. طبعا السوق يعني هو قديم جدا. بعض الناس يعني او بعض المؤرخين، سواء كانوا مؤرخين محليين او سواء كانوا مؤرخين من خارج السلطنة، يعطوا على ان السوق هذا تم بناؤه او تأسيسه مقابل أو يقارب إلى تاريخ حصن بهلة، تقريبا في الثمانينات تم هجر هذا السوق، وطبعا أصاب الدمار واندثر، فارتأت على أنه أضيف من ضمن هيئة التراث العالمي، وأضيف مع حصن بهلة، وطبعا فتم ترميمه، والآن طبعا تم انتهاء من هذا الترميم ما يقارب 9 سنوات.
كرتون ترى ما في حد. اول مواد من اوله الى الاخر هذا الموجود. إيه. كل شيء خاصة عندنا من كل نمونة، ما شيء مدرسة، مواد أدبية، مواد غذائية، مواد زراعية، ما أي شيء، ملابس جاهزة، وشيء منتجات محلية واجد عندنا، واجد هنا موجود، كما الحلبة، كما الشعير، كما البر، ثوم، واجد. كنت أبيع مواد غذائية إلى تاريخ 70، بعدين غيرت أبيع ملابس. بيع من اول الحين اي هذا تجارتي من اول الحين. اما في افريقيا كنت ابيع ملابس من كل شيء، من عيش وقهوة وفكة ومن كل شيء، ومن أدوات هذا ومن ثياب، كل هذا نبيعه، ما شيء ما نبيعه شو. واغلى 25 وعن سألت عن سوق في أول وتالي. كانت كلمة الهبطة كانت هبطة يوم السابع، هذا قديما، وكانت قبل العيد بيومين فقط تسمى هبطة العيد. يكون الناس كثر، الأغنام في هذه الأيام والأبقار وما شابه تكون كثيرة جدا. كان هنا العرس، الحب، السمن، العوال، الغزول، كله كان في السكة هذه، من الدكان ذاك إلى الدكان هذا. طلع الأغنام برا، ينادي عليها برا هنا. التمور كذلك، عرس التمور طلعوها برا. العرس كلهم طلعوا برا، ما بقى شيء داخل في العرس. تعبان السوق، رابط بارد لحد النهاية. الآن ضعف التجارة، ماشي تجارة خلاص، توزعت التجارة توزعت. تو السوق هذا تقسم لأجل يعني فتحوا لهم من هنا إلى عبري، من هنا إلى مسقط، كله سوق. إيه، وهذا المحلات الكبار هن اللي ضيعوا السوق. والدكاكينهم هناك أنشط عندنا، لأن هناك عندهم مجال إلى الساعة 10 بالليل، عندهم مجال إلى الساعة 11 بالليل، حتى إلى أراد ينام في الدكان ماله ما في شيء مانع. أما هنا داخل ما حد، خلاص هذا الوقت يسكر. هم لما يتكلموا الكلام هذا من سببه، سبب التجار أنفسهم، هم اللي قاموا بهذا الموضوع، ورفع هذا الأمر إلى مثلا إلى مسؤول السوق، إلى ناظر السوق طبعا، المناشدة أو إنه الزيارات المتكررة من قبل مكتب الشؤون الدينية في الولاية، وتم صدر هذا الأمر بنقل هذا العرصة إلى خارج السوق. أحست الناس بأن ما قاموا فيه كان ربما أن يكون شبه خطأ. ليش شبه خطأ؟ لأنه لما كانت الهبطة وكانت العرصة داخلي كانت العالم تكتظ والناس مكتظة، وكان نشاط جميل جدا ومنظر حلو جدا. ماشي يبيع هذا السوق. هذا اليوم جمعة أنتم تنظر الحالة ما في، ما تشوفوا أوادم هنا داخل، تشوفوا أوادم. سمعتوا شيء ذا؟
فأصبح السوق هنا قليل. أنا لا أقول مهجور، لكن أنا أقول أقل بكثير عن السابق. هذا الوطن مثل البيت، نحصل من نصيب. واحنا الشياب الذي مارسين اول، هذا مثل البيت، مثل القاعدة الأساسية هو السوق. هذا سوق بهذا الداخل خاصة. إذا صبرت على شيء فالزمه، في بركة. يوم أبيع شيء أجي هنا صباح إلى الساعة 10 11 بطلع البيت ما أبيع شيء. هذا ترى احنا نسلم هنا على بعضنا بعض، وكنا قبل نتعارف في المكان هذا، نجي نسلم مع بعضنا بعض ونجلس وقت فترة قليلة طلعنا عنه. أنا عندي دكاكين 17 دكان، لكن لا تحقر بالله. كنت إذا أصبحت يوم واحدة كأنك يعني متكاسل مريض في الليل ولا شيء، وتنهض الصبح حتى لو ما تريح وهبط السوق كله يخوض عنك. أصبح كيان في قلوبنا. أنا حتى لو كنت مريض أزق على مصدر رزقي. سل عند الجماعة بسوالف بضحك بطلع وهب. لكن الكلب عاد منغمس في هذا الشرب، واكل واشرب منه ومرتاح ولا من شيء. أصبحت الناس أنها تتعرف عليهم، سواء كان من حيث التعامل، من حيث الأسلوب، أو من حيث نفس الطريقة الأدوات أو الأشياء اللي هم يقوموا يبداعون فيها. مصدر الرزق هو عمود الفقر للإنسان وكرامته. سيارة لو تبيع كل يوم 5 ريال فيها بركة، حصل نصيبك والله تعالى كاتب لك إياه. ولا تقول فضلة تحصل فضلة ما شاء الله. رزق مفتوح من عند الله تعالى، والله تعالى رزقنا كيف بتناله ومو محجوب عنك، ما بيدك حيلة. الهدف مني أنا أقدم لي هذا الفنجان القهوة، أقدم لي هذا الماء، أقدم لي هذا إنه يتبخر ويدخل السوق، يشوف السوق نظيف، يشوف إنه السوق فيه ناس موجودين يحيوا هذا المكان حقيقة بدون مجاملة. فكل واحد له أهداف معينة. هذا حندالوب. زين ماشي تقاعد معك انتوا وابو؟ احنا تقاعدنا من ذاتنا من نفسنا. تقاعد مالنا من ذاتنا من نفسنا، ما دامنا حابين جلسه احنا جالسين، سواء في عمل او غير عمل. لا ما حط سنة ولا 10، يوم توصل وصلت. أتقاعد عن مصدر رزقي من ليش؟ أنا ما عندي إلا البيت والمسجد والدكان. بعقلي أنا ما زال قادر أهبط وأشتغل في التجارة هذه، ما زال يوم ما أقدر لا حول ولا قوة. ماشي تقاعد، ما زال نقدر نجي السوق هنجي. فما بقى فصولة مصورة دم ولحم وعظام نخرة. ما كرمت الإنسان إلا العمل، وما كرمته إلا وطنه، حتى ولو كان من مكان. ما أبيعه وأنا جالس فوق، كيف أبيعه؟ فين أروح؟ الله تعالى كاتب لي رزق فوقه أجلس، والله تعالى رزقني يا أخذه.
ما يبتاع، ما زالنا حي. عقبينا العالم والله ما يبيعوا الأولاد. الله تعالى جعل، الله تعالى اختارك، والموت ما دعوة حق. رحت قال مو، قال يلا فلان متوفى، قال متوفى، قال يلا عنده أغراض في الدكان، بيعوا الأغراض. آسير يجلسوا في الدكان، خلاص احنا أصحاب عمل ما نجلس. ما باخذ زمان عنده تجارة. اي تو هذاك الشايب عبد الله ما يبيع شيء ولا بيتوي، يعني يجي جابه بسياره وخذ نتيجه نص ساعه هنا وخاز عنه الهم. يروح البيت مو يسوي. قالوا لي ما يوم جالس ما تصير. قلت انا اصحابي لازم يصير يوم الجمعه. ما يجي ذاك، ما يجي عن السوق ولا يوم واحده، ولا انا يجيني عن السوق. هذا اكبر عن خلف، اكبر عنه هنا. هذا خلف بن ناصر محروكي، اكبر عنه انا ينهز المياه، وهذا اخوي ينهز المياه، لكن ما يجي عن السوق. كيف ما يجينا عن السوق؟ مطلب رزق، عايشين واقدين. هذاك الشايب علي بن لخفير يومية الصبحية ويجي يسلم علينا ويخطف ويروح مرة البيت، يمشي ويتروع إلى البيت. صباح الخير، كيف حالك؟ طيب حياك الله. حياك ابو علي، تفضل بو. كيف حالك؟ والدك تفضل ابو علي. الله يبارك فيك. حياك. تفضل. تفضل بو. الله العلوم طيبة صوبك. حياك ابو علي. نعم أبو علي، نشكر الله في نعمة، الحمد لله خير، الله يبارك فيك. هاي بقول لك فيها كل يوم يخطب لك قص. ايه من صغره هو في السوق، كان ابوي يبيع حلوى هنا. احنا وياهم مترارعين نسمع في السوق كيف ما نجي؟ السوق مثل السوق حالنا، مثل دهلا شالي، ستر، مطلب رزق.